اخوان، السلام عليكم. نادي الزبير المركزي. سبب تاخير الحمام، اخرنا الحمام، شاهد الله، لان اكو فكه مال بغداد مجمع، وخاف يندمج الحمام والحمام يروح. بسبب هاي تاخرنا. هسه الساعة 14 بعد دقيقة ونفتح الحمام، يعني وربع، 9:15. والتوفيق لكم يا ابطال، والله يوفقكم يا نادي الزبير المركزي. ايه، وباذن الله تعالى اصورك منها من ورا. راح ينفتح الحمام و15. هاي الساعة. حسون، اطلق اطلق، توكل بالله. اللهم صل على محمد وال محمد. طار الحمام. الساعة و15 دقيقة، والتوفيق لكم يا ابطال، تستاهلون تستاهلون، ما شاء الله تبارك الرحمن. حمام حمى وبعد وين توجه؟ وهذا الجو يا ولد، هذا الجو وما شاء الله، هاي الشمس العالية. والله يوفقكم، الله يوفقكم، والتوفيق لكم يا ابطال، تستاهلون. وهاي العربة، هاي العربة، الله يوفقكم. هاي العربة شوفوها. الحمام اتجاه باتجاه الصحيح بالشمس. طب ما شاء الله تبارك الرحمن على الزبير عدل. وهاي الشمس وهاي الاجواء، لا ضباب ولا هاي. تستاهلون، التوفيق لكم يا ابطال.